السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يطول عذابي حكاية خصام أم كلثوم لرياض السنباطي. الموسيقار والملحن رياض السنباطي أحد أشهر رواد الموسيقى في زمن الفن الجميل، والذي شكل بإبداعه علامة فارقة في مشوار كوكب الشرق أم كلثوم الفني، وقدما سويا أغنيات هامة حققت نجاحا كبيرا. وعلى الرغم من علاقة الصداقة الكبيرة التي جمعت كوكب الشرق برياض السنباطي على مدار 40 عاما، قدم خلالها أشهر وأبرز الألحان، إلا أن الخلافات دبت بينهما واستمرت طيلة 4 سنوات من القطيعة. الكثير لا يعلم أن السنباطي رفض التعاون مع أم كلثوم طوال 4 سنوات اعتراضا على جملة ذكرتها حتى لا يهين نفسه مرة أخرى معها. وبدأت الحكاية عندما كان يحضران لأغنية يطول عذابي، فاعترضت أم كلثوم على جملة وطالبت السنباطي بتغييرها بعد أن قالت له تكرار للأصبجي. الجملة التي ذكرتها لم تمر مرور الكرام، فاستاء السنباطي ورفض تغيير المقطع وتركها وانصرف. وبدأت بينهما القطيعة التي استمرت فترة طويلة. وبعد تدخل الأصدقاء والمقربين من أم كلثوم، قرر رياض السنباطي العودة للعمل معها من جديد، وقدم معها فاكر لما كنت جنبي. السنباطي لحن لأم كلثوم الكثير من الأعمال الهامة، كان أبرزها ربع العدوية، حديث الروح، قصيدة النيل، مصر تتحدث عن نفسها، مصر التي في خاطري، قصة السد، راجعين بقوة السلاح، يا جمال يا مثال الوطنية، ناصر أراك عصي الدمع، ولسه فاكر، وحيرت قلبي معاك، وأقول لك إيه عن الشوق، وليلي ونهاري، وطوف وشوف والأطلال. وروى الموسيقار رياض السنباطي في أحد لقاءاته الصحفية تفاصيل لقائه بأم كلثوم، فقال: بعد 17 عاما من لقائنا الأول في إحدى قرى الدقهلية، التقيت بالفتاة أم كلثوم مرة أخرى بعد أن كان صيتها قد ملأ الآفاق في القاهرة. وقتها كنت أحسد الذين يلحنون لها، وكانت تتحرك في أعماقي ملكة التلحين. كنت أقيم في شقة وحدي، وطلبت تليفون كي يسهل علي أعمالي واتصالاتي. وفي اليوم الأول الذي دخل فيه التليفون إلى الشقة، سمعت أغنية لأم كلثوم من الراديو، فتذكرت تعارفنا في محطة الدلتا، وكنت قد عرفت رقم تليفونها من الإذاعة، فاتصلت بها. وعندما ذكرت لها اسمي، تذكرت بأن والدها الشيخ إبراهيم كان يغني مع والدي في الأفراح، ودار بيننا حديث قصير. قالت لي في نهايته: ابقى خلينا نشوفك يا أستاذ رياض، مدام أنت في مصر وأنا في مصر. ومع سطوع نجم أم كلثوم في منتصف الثلاثينيات، تعاوننا في أغنية على بلد المحبوب والديني، التي قدمت عام 1935 ولاقت نجاحا كبيرا. وبعدها لحن رياض لأم كلثوم أغنية النوم يداعب عيون حبيبي، كلمات أحمد رامي، والتي أعجبت بها أم كلثوم، وقدمته في حفلها الشهري على المسرح بالجامعة الأمريكية بالقاهرة. لينضم السنباطي إلى جبهة الموسيقى الكلثومية، والتي كانت تضم الأصابجي وزكريا أحمد. ولكن السنباطي تميز عن الآخرين فيما قدمه من ألحان لأم كلثوم، حيث بلغ عددها نحو 90 لحنا، إلى جانب تميزه فيما فشل فيه الآخرون، وهي القصيدة العربية التي توج ملكا على تلحينها، سواء كانت قصيدة دينية أو وطنية أو عاطفية. ولذلك لقبته السيدة أم كلثوم من بين سائر ملحنيها بلقب العبقري. وعرف عن السنباطي تأثيره الكبير على أم كلثوم وإثراءه لمسيرتها بعدد من الألحان المهمة. وظل رياض يمد أم كلثوم بألحانه وروائعه، حيث وجد رياض في صوت أم كلثوم ضلته المنشودة، فبقدراتها الصوتية غير المحدودة وبإعجازها غنت ألحانه، فأطربت وأبدعت، ليقدم لها نحو 90 لحنا، إلى جانب تميزه في تلحين القصيدة العربية. ولد رياض محمد السنباطي بمدينة فرسكور بمحافظة دمياط في 30 نوفمبر عام 1906. كان والده يعمل مقرئا، إلى جانب ممارسته الغناء في الموالد والأفراح والأعياد الدينية في القرى والبلدان الريفية المجاورة. فتفتحت عيناه وأذنه على صورة والده وهو يعزف على آلة العود، مغنيا الغناء الأصيل والتواشيح الدينية. جاءت أولى تجاربه مع العود عندما كان في سن 9، عندما ضبط والده هاربا من المدرسة ليضرب على العود مغنيا بصوته أغنية الصحبجية لسيد درويش، فأصاب والده بحالة من الذهول بسبب جمال صوته وعذوبته، حتى قرر أن يصطحبه معه في الأفراح والمناسبات لإلقاء الأغاني بصوته. تتلمذ السنباطي وهو صغير على أيدي العديد من المنشدين والمغنيين أمثال عبد الحي حلمي
ويوسف المنيلاوي وسيد الصفتي وأبو العلا محمد، حيث تتلمذ على أيديهم دون أن يراهم من خلال الأسطوانات. أصيب السنباطي بمرض في عينيه وهو في 9 من عمره، وحال المرض بينه وبين الاستمرار في الدراسة، ما دفع بوالده إلى التركيز على تعليم قواعد الموسيقى وإيقاعاتها. وأظهر رياض السنباطي استجابة سريعة وبراعة ملحوظة، فاستطاع أن يؤدي بنفسه وصلات غنائية كاملة، وأصبح هو نجم الفرقة ومطربها الأول، وعرف باسم بلبل المنصورة. واستمع الشيخ سيد درويش لرياض فأعجب به إعجابا شديدا، وأراد أن يصطحبه إلى الإسكندرية لتتاح له فرص أفضل، ولكن والده رفض العرض بسبب اعتماده عليه بدرجة كبيرة في فرقته. قرر والده الشيخ السنباطي الأب الانتقال بابنه إلى القاهرة في عام 1928 حتى يستطيع أن يثبت نفسه بشكل أكبر ويحقق الشهرة المرجوة، وذلك يرجع إلى إيمانه الشديد بابنه في أنه سيصبح ذو شهرة ومجد فني عالي مثل أم كلثوم، حيث تربط علاقة قديمة بين والد السنباطي ووالد أم كلثوم. قبل نزوحه إلى القاهرة بدأ السنباطي في هذا العام مرحلة جديدة من حياته لا يمكن وصفها بالسهولة، فاختبرته لجنة من جهابذة الموسيقى العربية في ذلك الوقت، وأصيب أعضاءها بنوع من الذهول لأن قدراته الموسيقية كانت أكبر من أن يكون طالبا، لذلك أصدروا قرارهم بتعيينه في المعهد أستاذا لآلة العود والأداء. ومن هنا بدأت شهرته واسمه في الانتشار في ندوات وحفلات المعهد كعازف بارع، ولكنه لم يستمر كثيرا حيث ترك المعهد واتجه إلى التلحين. سطع نجم محمد السنباطي في عالم التلحين مع سطوع اسم الفنانة الكبيرة أم كلثوم في عالم الغناء في منتصف الثلاثينيات. تأثر السنباطي في بداية تلحينه للقصيدة بالمدرسة التقليدية، كما تأثر بأسلوب زكريا أحمد، وأخذ عن عبد الوهاب الطريقة الحديثة التي أدخلها على المقدمة الموسيقية. حصل السنباطي خلال رحلته على العديد من الجوائز مثل وسام الفنون من الرئيس الراحل جمال عبد الناصر عام 1964، ووسام الاستحقاق من الطبقة الأولى من الرئيس محمد أنور السادات، والدكتوراه الفخرية لدوره الكبير في الحفاظ على الموسيقى من أكاديمية الفنون في عام 1977، إلى جانب عدد من الجوائز والإهداءات الأخرى. تزوج رياض السنباطي في بدايته الفنية، وحضر زفافه كوكب الشرق أم كلثوم، وتزوج من امرأة من خارج الوسط الفني، وكانت حياته الخاصة بسيطة بدرجة كبيرة، وكانت قريبة من العزلة والانطوائية إلا الذين يتعامل معهم من الفنانين. وكان معروف عن رياض السنباطي بأنه يقضي الكثير من وقته بمفرده يسجل ألحان وينتظر الإلهام، وقد روت زوجته أنه في أغلب الأوقات يكون السنباطي جالسا مع عائلته على المائدة لتناول الطعام، وفجأة يترك الأكل ويفكر، ثم يذهب إلى غرفته الخاصة وبها يصب اللحن الذي ألفه والذي كان يظل يفكر فيه لشهور. وكانت زوجته تبرر فعله أمام الضيوف وتوضح لهم أن هذه عاداته واعتادوا عليها جميعا. وفي 10 سبتمبر عام 1981 رحل الموسيقار رياض السنباطي تاركا وراءه رصيدا كبيرا من الألحان جعلت اسمه خالدا حتى الآن.